هذه هي خيوط الفجر الأولى في حما، هي علامات تبشر بقدوم يوم جديد من أيام الثورة السورية. وهنا يوجد أحد أفراد اللجان الشعبية، شاب وكلت إليه مهمة من مهام اللجان الكثيرة، وأولها حماية الممتلكات العامة والخاصة. فهذه السيارة التابعة لفرع الشرطة في حما هي أيضا من واجباته، ويضاف له أيضا حماية هذا البناء الذي يقطن في داخله أحد المسؤولين في المنطقة. إنهم يقومون بالحراسة وتأمين الحماية، ليس من الأهالي بل من الشبيحة الذين يحاولون تشويه صورة الثورة عبر ممارسة تخريبية انتقامية، لكن الثوار يبرهنون أنهم ماضون بثورتهم وسلميتها كما كانت منذ البداية. ولهذا فهم يحمون حتى من يختلفون معه من رجال شرطة النظام، في تعبير بليغ عن معنى المواطنة الواسع الذي يشمل كل السوريين في نظر أبناء الثورة. هذه الصورة الحضارية لأبناء حما يحمون رجال الشرطة تذكرنا بصور سابقة مرت، كمنظر هؤلاء الشبان الذين يريدون أن يلتقطوا الصور مع أفراد الجيش الذين يقومون بحمايتهم، في برهان حقيقي على أن المحتجين لا يناصبون أفراد الجيش العداء. فلو لم يكونوا سلميين لما قبل هذا الضابط أن يتصور بجانبهم، ولما ذهبوا هم إليه. أجل، كل يوم تقدم الثورة السورية المزيد من الحقائق التي تدحض كل المزاعم التي تتحدث عن مخربين ومسلحين، بل هي تقدم لنا أيضا صورة عن تحضر شعب يدرك أن الانتماء إلى الحرية شرف وليس تخريبا وهمجية. وفي المقابل يقدم هؤلاء الشبيحة أنفسهم بالصورة التي تعبر عنها أفعالهم، يمارسون الاعتقالات الهمجية، يضربون أخوتهم في الوطن، يطلقون النار العشوائي على المدنيين الذين خرجوا رافضين الذل والإهانة، يخربون الممتلكات بلا أي إحساس بالعار مما يفعلون. إنهم باختصار يقدمون الصورة النقيضة، الصورة المشبعة برذائل الدفاع عن الاستبداد وإذلال وامتهان كرامة الناس. وفي النهاية فهم يعبرون عن صورة النظام الذي يدافعون عنه. فإذا كان أبناء الثورة يتشرفون بصورة من يحرسون ممتلكات الغير ومن ينظفون الشوارع، فإن على النظام أن يشعر بالعار، لأن المدافعين عنه هذه هي أفعالهم.